السلام عليكم أصدقائي الأعزاء. في هذا الفيديو سنحاول أن نقوم بحساب بعض النهايات انطلاقا من نهاية الدورة الاعتيادية. إذن على بركة الله نبدأ. تمرين احسب النهايات التالية: ليميت دو إكس كاري موان سينيس دو إكس. فاش إكس تمشي لصفر، طونجونت ليميت دو طونجونت دو إكس موان إكس فاش إكس تمشي لصفر. ليميت دو بليس فاش دو إكس كاري بليس 3 إكس بليس 3 لا إكس كاري بليس 6 إكس بليس 4 فاش إكس تمشي بليس لانفيني. عاوتاني ليميت ديال الدالة الجذرية فاش إكس تمشي بليس لانفيني ديال غاسين دو إكس بليس أن موان إكس. ليميت دو إكس طون فيغا أن فاش إكس تمشي لأن غاسين دو إكس بليس أن موان 3 غاسين دو إكس بليس 3 غاسين دو إكس بليس 3 موان غاسين دو إكس بليس 6. إذن الجواب كالآتي. نبداو بالنهاية الأولى. ليميت دو إكس موسينيس دو إكس فاش إكس طون فيغ زيرو تتساوي ليميت دو إكس طون فيغ زيرو. هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نحاولو نعملو نضربو في إكس ونقسمو على إكس. إذا نعملو بإكس وهنا شنو عطينا؟ عملنا بإكس، هادي غنقسمو على إكس كاري. إكس هي إكس موان سينيس دو إكس سيغ إكس. إيوا هادي شنو درنا هنا؟ عملنا بإكس. إكس كاري ها إكس كاري، هنا إكس كاري على إكس. إكس مع إكس غادي تمشي، غادي تبقى لنا هكدا لي تتساوي لنا هادي. دابا غادي نعوضو هادي النهاية الاعتيادية كيفاش نعرفو عليها. إذا هاد الليميت هادي تتساوي لنا ليميت نتاع نعوضو هنا بزيرو. إكس طون فيغا زيرو تعطينا زيرو فوا زيرو ناقص واحد اللي تعطينا زيرو. لأن ليميت سينيس دو إكس على إكس تعطينا واحد فاش إكس تمشي للصفر. هذه نهاية اعتيادية يجب عليكم تحفظوها. ثانيا ليميت دو إكس طون فيغ زيرو طونجونت إكس موان إكس اللي تتساوي لنا ليميت دو إكس طون فيغ زيرو. هنا شنو نديرو؟ نعملو بإكس إكس ونقسمو على إكس طونجونت دو إكس كما درنا في الأول على إكس. إكس على إكس هي واحد، دونك هادي تتساوي لنا نعوضو هنا بالصفر وهادي واحد ناقص واحد صفر وصفر اللي تتساوي لنا صفر. لأن هاد ليميت ديال طونجونت دو إكس على إكس في الصفر تعطينا واحد. هاد الإكس هادي تساوي صفر، واحد ناقص واحد هي صفر، صفر في صفر هي صفر. دونك نجيو نقولو لأن غادي نجيو نقولو لأن ليميت نتاع طونجونت دو إكس على إكس فاش إكس تمشي للصفر تعطينا هي واحد. هادي راه كقاعدة، هادي ليميت اعتيادية.
غادي نجيو ليميت تلاتة إكس كاري إذا هنا في هاد النهاية هادي كما تلاحظوا هذه نهاية دالة جذرية. دالة جذرية يعني أننا تنقسمو حدودية على حدودية باش نحسبو هاد الليميت في بليس لانفيني. غادي نشدو الحد الأعلى درجة ونقسموه على الحد الأعلى درجة، دونك هنا إكس كاري على إكس كاري لي تتساوي لنا الليميت بليس لانفيني نتاع إكس أو كاري صغر إكس أو كاري لي تتساوي لنا واحد. إذا لي تتساوي لنا قلنا واحد. الآن غادي نجيو نحسبو ليميت نتاع طونفيغ بليس لانفيني. فاش إكس طونفيغ بليس لانفيني ليميت ديال هاد النهاية هادي شناهي؟ هي ليميت نتاع إكس طونفيغ بليس لانفيني. هنا عندنا دالة جذرية غادي نضربو يعني جذر ناقص واحد الحدودية. هادي دالة جذرية. إذا هنا غادي نديرو الضرب في المرافق اللي تعطينا إكس غاسيدو إكس بليس أن غاسيدو إكس بليس أن موان إكس عامل جذر دو إكس بليس أن جذر دو إكس بليس أن بليس إكس. وهنا غادي نقسمو على جذر دو إكس بليس أن بليس إكس. هنا غادي نديرو هاد الليميت هادي تتساوي لنا مباشرة بليس لانفيني هي الليميت نتاع إكس طونفيغ بليس لانفيني. هنا شنو عندنا؟ هنا عندنا الخاصية ديال أو كاري. أ كاري ناقص بي كاري هي نديرو هنا غاسين دو إكس بليس أن أو كاري ناقص إكس أو كاري. إذا اللي تعطينا على غاسين دو إكس بليس أن زائد إكس. دونك هنا شنو غادي تعطينا بليس لانفيني ليميت تاع إكس طونفيغ بليس لانفيني إيكال. هنا غادي نمشي للجذر يبقى لنا إكس بليس أن موان إكس كاري على غاسين دو إكس كاري إكس بليس أن بليس إكس. دونك هنا غادي نفاكتوريزيو نعملو بشي حاجة. إذا هكذا كتبناها. هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نحاولو نعملو. هنا غادي نعملو ماشي نعملو غادي نعملو بإكس ونقسمو على إكس. نعملو بإكس ونقسمو على إكس. قال ليميت نتاع إكس طونفيغ بليس لانفيني نتاع إكس أو كاري هي واحد ناقص واحد. هنا هادي رديناها ناقص واحد زائد إكس أو كاري. عمل هنا بإكس أو كاري. هاد الإكس هادي هنا إكس قسمة على إكس كاري شنو تعطينا؟ واحد على إكس بليس واحد على إكس كاري. وهنا باش فاكتوريزينا بالإكس كاري. وهنا شنو نديرو؟ هنا تعطينا إكس عامل لي غاسين إلا قسمنا هنا على إكس كاري. إكس كاري هي واحد زائد واحد على إكس كاري زائد واحد. دونك تعطينا هادي صفر وهادي صفر وهادي هنا نختزلو هادي صفر وهنا واحد زائد واحد شنو تعطينا في النهائي؟ تعطينا ليميت إكس كاري مع إكس. غادي تمشي تبقى لنا هنا إكس هادي صفر وهادي صفر وهادي شحال إكس في بليس لانفيني ناقص لانفيني ناقص لانفيني على شي. هنا صفر وهنا صفر شنو تعطينا؟ ما هي مول لانفيني اللي تعطينا مول لانفيني. إكس طونفيغ بليس لانفيني ديال هاد التعبير هذا في إكس عامل ناقص واحد زائد واحد على إكس زائد واحد على إكس. واحد على إكس كاري
ناقص ندير واحد زائد واحد. شنو تنعطينا هادي مباشرة؟ هادي هي موال انفيني. تنعرفو ان ليميت ديال واحد على اكس، واحد على اكس في بليس لانفيني هي صفر. هادي صفر وهادي صفر كذلك وهادي صفر. النهاية ديالو في بليس لانفيني. اذا النهاية تتعطينا في الاخر وشي عدد ولا درنا شي لانفيني على شي عدد تتعطينا هي مول لانفيني. لانفيني على شي عدد هي مول لانفيني. هي لانفيني على شي عدد هي لانفيني. انا اصدقائي الاعزاء غادي نحاولوا نحسبوا الليميت ديال النهاية الاخرى اكس بليس ان موان تروا على غاسين دو اكس بليس تروا موان غاسين دو اكس بليس سيس. اذا في الاكس هنا تتمشي لنا لواحد. هنا كيفاش بنديرو له؟ هنا الطريقة سهلة، نضربو في المرافق في الفوق والمرافق في التحت. فاش تكون دالة جذرية على دالة جذرية تنضربو في المرافق الفوق والتحت. اذا هنا ماذا سنفعل اكس طونفيغا ان. هنا نديرو مباشرة غادي نحسبوها. تعطينا اكس بليس واحد ناقص 3 هي 9. لا غاسين دو اكس بليس ان زائد 3 عامل هادي شحال غتعطينا؟ هي دو اكس بليس 3 ناقص اكس بليس 6. وهنا غادي نديرو الفوق التعميل جذر دو اكس بليس 3 بليس جذر دو اكس بليس 6. تعطينا ليميت نتاع اكس تتمشي الان هي اكس. هنا واحد ناقص 9 شحال؟ واحد ناقص 9 هي ناقص 8. وهنا غسيل دو اكس بليس 3 زائد غسيل اكس بليس 6. وهنا غسيل دو اكس بليس 1 زائد 3 عامل دو اكس ناقص اكس هي اكس. 3 موان 6 3 موان 6 هي موان 3. وفي الاخير تنقومو بالتعويض. دابا نبقى لنا التعويض في الاخر. تنضربو في المرافق الفوق والمرافق في التحت. اذا غادي تعطينا هنا غادي نعوضو واحد ناقص 8 موان 7. هنا نعطيو واحد وهنا نعطيو واحد زائد 6 هي 7 هي جذر 7 زائد هنا نعطيو واحد هي جوج في واحد هي جوج زائد 3 هي 5 هي جذر 5. نقسمو هنا نعطيو واحد وهنا واحد هي جذر جوج زائد 3 نعطيو واحد ناقص 3 ناقص 2. إذا القيمة النهائية هي هادي. يمكننا نزيدو نبسطوها. اللي تتساوي لنا موان 7 نبسطوها في جذر 5 ناقص 7 جذر 7 على ناقص 2 جذر 2 ناقص 6.
وهكذا أصدقائي الأعزاء نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو. ولا تنسوا إن أعجبكم أن تدعمونا بضغطكم على زر اشتراك هناك كي تدعمونا على ما وصلوا إلى اللقاء إلى فيديو آخر إن شاء الله.